ايفون باطل من كندا partie 10، وهذا الايفون نعطيه لك ليك انت. والطريقة اللي خيرتها هي اني naviguer les canettes فارغين باش نديرهم recyclage وندي عليهم دراهم، وهكذا نشري لك الايفون. ال but تاعنا تاع اليوم راهو يبان ساهل، نروحو نريكيبيرو les canettes من عند les restaurants وغير نفريوها مور الفطور ان شاء الله، نحطوا les canettes عند supermarché ونجيبوا بهم دراهم. اول واحد نبداو به في الحومه اللي هو بستان. يلا نشوفوا اذا مازال عنده بستان. اليوم قال لي ما فيهاش، كان كاين شوية كنت حاب نديه mais قال لي ما تديش، رمالي الماء، قال لي هادو ما dorénavant انا راح نديهم، ما راح نزيد نمدهم حتى واحد. تسمى بستان بكل بساطة حشاها لي. هاي نروحوا اللي موراه. دوك deuxième اللي رحنا له La Belle Province، هذا jamais ما قال لي لا لا، mais يا est-ce que عنده الداخل ولا ما عندوش. قال لي معليش ديهم، بصح ما كاينش بزاف ليك، كاين شوية برك و vraiment هاد شوية ما يكفوش. تسمى نرجع له ان شاء الله نهار اثنين ونريقلوها نهار اثنين ان شاء الله. دوكا باقي 20 دقيقة ويأذن المغرب، ان شاء الله نروحوا للدار نفطروا، ومن بعد مور الفطور ان شاء الله نروحوا نحسبوا les canettes اللي عندنا اللي راهم déjà عندي في الدار، وان شاء الله فيها خير. A few moments later. مور المغرب direct لل supermarché نحسبوا شحال درنا دراهم. هيا بسم الله نبداو. حلينا شكاره الكبيرة لقينا فيها شكاير صغار تاع les canettes وبدينا نحطوهم لداخل. تشوف هاد الطراسات هذوما طراسات تاع الحوت، هاد الشكاره جبتها من restaurant تاع الحوت مسيو كاجا. الفوحه راهي دايرة حاله، تشوف شنو ندير على جاك باش تربح ايفون. شاك خاطر لو كان t'abonner مالا لو كان نزيدو القرع، parce que هاد ال côté c'est غير تاع les canettes، هاد ال côté غير تاع القرع. خرجنا الورقة اللي نريكيبيرو بها دراهم ورحنا la caisse باش نريكيبيرو. رانا فريناها جاتنا اليوم 20 دولار، mais اليوم دينا شكاره واحدة ما ديناش بزاف، و à chaque fois نزيدو نطلعو في ال prix حتى وين نلحقوا ان شاء الله la somme اللي لازم. دوكا اقرا لي واش مكتوب في ال caption، استنى la partie 11 و abonner نديك تحوس معايا.